Salut mes chers élèves, j'espère ان شاء الله تكونوا على خير وتكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية لمستوى الثالثة اعدادي. Alors اليوم ان شاء الله غادي نبداو واحد السلسلة ديال les cours خاصة بالدوره الثانية et ان شاء الله pour se préparer ان شاء الله l'examen régional ولا الامتحان الجهوي. Alors يكفي انك تركز معايا، تبع معايا. كنحط لكم الدرس قبل، d'accord؟ Après كنحط لكم série d'exercices في la page Facebook français بالدارجه، راه غادي نحط لكم le lien ديالها في ال commentaire، d'accord؟ Et après ملي كنت كتمشي كتشوف ال cours وكتخدم les exercices، راه كنحط لكم après الفيديو ولا la correction ديال دوك les exercices. شوية بشوية هكا وحنا غادي حتى نساليو كاع الدروس. صافي، مفاهمين؟ Très bien. Alors ولكن قبل، الا كنتي باقي ما دخلتيش le groupe WhatsApp اللي خاص بالتلاميذ ديال ثالثة اعدادي، ف le lien ديما كنحط لكم في la description، كذلك في اول تعليق مثبت. Le groupe هو واحد المجموعة خاصة بالتلاميذ ديال ثالثة اعدادي، كنحط لكم فيه les cours، les exercices، الفروض ومراجعات وبزاف ديال les documents اللي تقدر تحتاجهم انت ولا انت كتلميذ ولا تلميذه ديال ثالثة اعدادي. C'est bon؟ Donc ما تنساش انك تلتحق ب le groupe، راه ديما كما قلت لكم كنحط لكم le lien ديالو في la description، كذلك في اول تعليق مثبت. الدرس ديال اليوم هو الدرس ديال la coordination، اللي هو من بين اسهل الدروس اللي غادي يكون عندكم في ال programme. ساهل بزاف، يكفي انك تركز معايا وراه ان شاء الله غادي تفهموا. Alors اول حاجة نبداو بها هي définition او واحد التعريف على الدرس ديال la coordination. Alors شنو هي هاد coordination؟ D'accord؟ Alors ركز معايا. La coordination est un procédé de liaison qui sert à relier deux mots ou deux groupes de mots à l'aide d'une conjonction de coordination ou un adverbe de liaison. نشرحها لك بالدارجه، بالعربيه، من الاخر، la coordination هي واحد الحاجة اللي كنربطوا بها بين جوج ديال الكلمات او جوج ديال الجمل، point final. مفاهمين؟ هذه هي la coordination. ملي كيكون عندي جوج ديال الكلمات وكل كلمة معزولة وانا بغيت نربط بينات هاد جوج ديال الكلمات، اولا كيكونوا عندي جوج ديال الجمل وكل جملة معزولة وانا بغيت نربط بين هذوك جوج ديال الجمل. Donc ملي كنبغي ندير بحال هكاك، شنو كنحتاج؟ كنحتاج la coordination اولا les conjonctions de coordination، اللي هما الادوات ديال الربط، ادوات الربط. Très bien، فاهمين؟ مزيان. نعطيك مثال، عندك هنايا chien، chat، d'accord؟ بغيت نقول لك مثلا راه هاد l'image ولا هاد التصويره فيها chien وواحد القطه، d'accord؟ واحد الكلب وواحد القطه. Alors انا بغيت نربط لك بين هاد الجوج، غادي نقول لك il y a un chien، d'accord؟ هنا بحال كما كتشوف في الصوره، chien et chat. Alors باش ربطت انايا جوج ديال الكلمات، عندنا la conjonction de coordination اللي هي et، d'accord؟ اداه الربط عندنا هنايا هي et، اللي هي و، كلب وقطه. صافي، مفاهمين؟ هذه هي la coordination، بسيطه. صافي، مفاهمين؟ Très bien. Alors les cas او الحالات اللي كنستعمل فيهم la conjonction de la coordination en général، عندنا جوج ديال الحالات: ملي كيكون عندنا جوج ديال الكلمات بغينا نربطو بين جوج ديال الكلمات، او ملي كيكون عندنا جوج ديال الجمل. راه les propositions هما الجمل، هما نيت les phrases. دابا من دابا بقى تركز معايا وبقى تحفظ الكلمات. صافي؟ Proposition هي نيت phrase. عندك تمشي تشوف proposition تقول اش هذا عجب، راه proposition هي نيت جمله، هي نيت phrase. صافي؟ Très bien. Alors ملي كيكون عندنا كما قلت لكم، الحالة الاولى ملي كيكون عندنا جوج ديال الكلمات، بحال مثلا عندنا هنايا guerre et paix. عندك مثلا هاد الكلمة guerre وعندك paix، ياك؟ وبغيتي تربط بيناتهم غدير هاد et، يعني الكلمة الاولى guerre هي الحرب، ياك؟ هي الحرب guerre، et paix هي سلام، الحرب والسلام. صافي؟ Très bien. ثاني، ملي كيكون عندنا جوج ديال الجمل وبغينا نربطو بيناتهم، ياك؟ جوج ديال الجمل، c'est-à-dire deux propositions. نعطيكم exemple: la mère de Sofia est malade، ياك؟ الجملة الثانية ou bien proposition numéro 2: elle se rend chez le médecin، راه مشات تزور الطبيب. صافي، مزيان. Alors انا بغيت نربط بين هاد جوج الجمل. شوف، سد عينيك وركز معايا مزيان في هاد الجمله. شنو غادي نقول لك؟ قلت لك la mère de Sofia est malade، الام ديال صوفيا مريضه. هذه الجملة الاولى، la proposition numéro 1، ياك؟ الجملة الثانية: elle se rend chez le médecin، راه مشات عند الطبيب، d'accord؟ Alors شنو هي العلاقة اللي كاينه، اللي طاحت لك في بالك بين هاد الجمل؟ شنو هي العلاقة هنا؟ علاقة ديال النتيجه. Alors انا مريضه, par exemple انا مريضه, الجملة الاولى. الجملة الثانيه, مشيت عند الطبيب. Alors هنا الا رديتو البال, عندنا هنايا واحد العلاقة ديال النتيجه. بما انه انا مريضه, اذا donc راني غنمشي عند الطبيب ولا راني مشيت عند الطبيب. صافي, مزيان. Alors l'essentiel في الدرس ديال la coordination تفهم العلاقة بين جوج ديال الجمل باش تعرف تختار ال conjonction de coordination المناسبه. صافي, فاهمين؟ Alors la mère de Sofia est malade, يعني الام ديال صوفيا راها مريضه, اذا donc راها مشات عند الطبيب, donc elle se rend chez le médecin. ربطت بين جوج ديال الجمل. خصني اول حاجة عرفت العلاقة بيناتهم, يعني واحد العلاقة ديال conséquence, ديال النتيجه. Après درت ديك donc. صافي. Alors غادي نفهمو اكثر ب les exemples. Alors بالنسبة les conjonctions de coordination, عندنا سبعة ديال les conjonctions de coordination. هتسمع conjonction de coordination تخلع, راه هما هادو: mais, ou, et, donc, or, ni, car. D'accord? هادشو كلمات راه قصار, d'accord? يعني كلمات صغيورين. تسمع conjonction de coordination تخلع, راه هما هادو. صافي, مزيان, très bien. Alors اول وحده غادي نبداو بها هي mais. Mais, d'accord? Mais كتعني لينا l'opposition. صافي. Alors عندك هنايا le soleil brille mais il fait froid. الشمس ساطعة ولا الشمس سخونة بحال هكا. والجملة الثانية il fait froid. Il fait froid يعني الجو بارد. واه, الجملة الاولى كيقول لك باللي راه الشمس كاينه حارة ولا الشمس كتبري, يعني ساطعه, والجملة الثانية كيقول لك il fait froid, يعني كاين واحد التناقض. Donc اش غادي نقولوا؟ Le soleil brille mais il fait froid. Donc mais بحال كتعطي الضد, ياك؟ Alors le soleil brille يعني الشمس ساطعه ولكن راه كاين البرد. فاهمين؟ Voilà, فحال هكا خصك تفهم الدرس ديال coordination. صافي, فاهمين؟ Très bien. هذه هي mais. الحاجة الثانية ولا ال conjonction de coordination الثانية هي ou. Ou, رد البال, راه كاينه ou فحال هكا وكاينه ou فيها accent. راه هاد ou اللي sans accent هي اللي عندنا في هاد الدرس. صافي, راه ما فيها لا accent لا والو، ها باش تفهموا مزيان. Alors هاد ou كتعني ساهله، كتعني لنا le choix. مثلا قلت لك واش بغيتي العصير او الاتاي؟ هنا راه عطيتك le choix بين العصير واتاي, d'accord? Exemple الثاني: tu vas à gauche ou à droite؟ واش راك غادي على اليمين او لا غادي على اليسار؟ هنا عطيتك le choix، الاختيار. صافي، يعني هاد ou كنديرها ملي كيكون عندنا الاختيار, c'est-à-dire le choix. ثالث conjonction de coordination هي et اللي شفنا قبيله. Et هي ديال l'addition، ديال الاضافه، ملي كنبغي نهضر وكنضيف واحد الحاجة واحدة اخرى. مثلا احمد et سعيد، احمد et سعيد jouent l'échec, d'accord? Alors احمد وسعيد كيلعبوا الشطرنج. احمد و, d'accord, و سعيد، يعني احمد ضفت ليه سعيد، و addition. صافي, très bien. عندنا تاني donc كما شفناها قبيله. Alors donc كما قلت لكم ديال ال conséquence، ديال النتيجه، كتكون عندنا واحد الجملة والجملة اللي موراها عايدة نتيجة ليها. صافي. Donc هي donc il était fatigué, donc il dort. Alors كنتيجة il dort، يعني راها عيانة, donc النتيجة هي راه مشات نعسات. صافي, très bien. Alors عندك تاني هنايا or, d'accord? Or, c'est introduit une nouvelle donnée، وكذلك راه كتستعمل كذلك في l'opposition. Alors on est sorti, or il faisait très chaud, d'accord? Très bien. عندك تاني هاد ni. هاد ni هي la négation directement، عقل عليها ب n, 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 d'accord? Ni, négation. احمد n'aime ni les légumes ni les fruits. احمد ما كيعجبوش لا les légumes، ما كتعجبو لا الخضرة لا ال dessert. صافي. Alors كما قلت لكم هاد ni ديما عقلوا عليها دابا، ديما هاد ni كتسبقها la négation، هي n، هي ne, ne ديما كتسبقها. صافي، وهي راه كتعاود، راه كتكتب على جوج المرات ni, ni، يعني لا هادي لا هاديك. صافي. Et اخر حاجة je pense هي car. اللي كتعطينا la cause، السبب، d'accord؟ ياسمين ne peut pas sortir، علاش؟ Parce que ولا car elle est malade. هنا ال car كتعنينا السبب، ياسمين ما تقدرش انها تخرج، d'accord؟ السبب علاش هي ما غاديش تقدر انها تخرج؟ السبب حيتاش راها مريضه. صافي، مفاهمين؟ Voilà. باش كيفاش ممكن اننا نعقلوا على هاد les conjonctions de coordination؟ حيتاش هما راهم عايدين سبعه. كيفاش ممكن ان نحفظوهم؟ كيفاش ممكن ان نعقلوا عليهم؟ سهله، ان ممكن انك تحفظهم كجمله: mais oh oui donc or ni car، mais oh oui donc or ni car، mais oh oui donc or ni car. شدها واكتبها في واحد البلاصة اللي راك كتشوفها كل نهار، راه ما غادي يجي في قرب الامتحان الجاوي حتى تتلقى راسك حافظ les conjonctions de coordination. D'ailleurs هما راه déjà راه غير جمله، صافي. Mais oh oui donc or ni car، mais oh oui donc or ni car. كتكتبها قدامك وكتبدا تقسم فيها: mais، ou، et، donc، or، ni، car. صافي، très bien. Voilà، هادشي اللي كان بالنسبة للدرس ديال la coordination. كيف ما قلت لكم، راه واحد الدرس اللي بسيط، d'accord؟ Très bien. Alors voilà، هادشي اللي كان بالنسبة للدرس ديال اليوم. نتلاقاو غدا ان شاء الله مع les exercices.